رياض حمدان العلي. مدينة الكشكية 1987. رياض، شنو مهنتك السابقة؟ شنو تشتغل؟ احكي لي شوي عن حياتك. متجوز؟ عزابي؟ أشتغل نجار باطون، متزوج. آه، يعني عائلتي مكونة من 7 أشخاص. اسم البلدة اللي انت ساكن بيها حاليا؟ صبخة نهر، نزل العلوة. تاريخ اعتقالي تقريبا 5/12/2015. الحادثة اجوني بعد صلاة الصبح يوم الجمعة، فقاموا يضربون بالباب بقوة. فاستغربت أنا الناس اللي جتني بهالوقت هذا، فقلت من اللي يدق الباب؟ قالوا احنا الدولة الإسلامية. افتح الباب، تمان اخلع الباب. فقمت فتحت الباب وبلشوا بي ضرب. شالوني حطوني بالفان. شقد بي عناصر موجودة ما أعرف، يعني بعدين اتضح لي بعد ما طلعت هن قالوا المنطقة كلها مطوغينها. فجو يوم جو اعتقلوني، فحطوني بالفان. راحوا اعتقلوا ابن عمي الثاني، سألوني عليه. وفي كان بي واحد بالفان موجود، دلاهم على البيت وهم اعتقلوه. حطونا بالفان واخذونا وراحوا على غرانيج. همين اعتقلوا عالم وشالونا باتجاه ابو حمام. وصلنا السجن هناك. العالم نزلوها كلها جواني، طلعوني فوق على التحقيق. فبلشوا يحققون معي انه اني قاتلت الدولة واني ما بعرف شو. قلت له اني لا قاتلت الدولة ولا الي دخل بالدولة، انا ما انتميت لاي فصيل. كان بي عندي بارودة وبعتها، فشالوني على هالسالفة هاي انه خلص كل شيء سلاح موجود بالمنطقة هذا للدولة الإسلامية، انتم ما لكم حق التصرف به، حتى اذا كان ملك لك انت ما لك حق التصرف به، يعود للدولة الإسلامية اسلحة. رياض، انت خلال المعارك مع ابناء الشيطات وين كنت متواجد؟ كنت موجودين بشعيطات. شنو كان تشتغل؟ شنو كان دورك اثناء المعارك؟ ما تدخلت بالمعارك. بلشت الناس تطلع، فطلعت مع العالم، قعدت بالبحارة. السجن بابو حمام بيت طابغين، فالطابق الثاني مستخدمينه للتحقيق، والطابق جوا السجن. الغرف اللي جوا غرفتين سجن، وغرفة تقريبا ديوان معزلين منفردات، وصالون. فكنا موجودين بهم. فيجيبون العالم يوم والثاني شنو وين شنو العالم نفكرها اخلاء سبيل. هذا العالم يحولونها على سجن الحوايج. تمام. رياض، شقد كان عدد الموجودين اثناء اعتقالك بالسجن؟ انتم كمعتقلين شقد كان عددكم؟ والله يوصل 60-50. يعني آخر فترة، آخر يومين ظلينا 3 أشخاص، أنا وابن عمي وشاب من قرانيج. شنو هو الجو العام للسجن رياض؟ تقدر توصف لي الجو العام للسجن أول ما فتت عليه؟ جو سجن يعني شو تريد توصف؟ سجن يعني رعب ما بين ذبح وتحقيق وتعذيب، يعني تحسب ألف حساب تفكر بهالشغلات هاي. شنو الأصوات اللي كنت تسمعها أول ما دخلت؟ ما كنت أسمع شيء، بس كنا نسمع صوت السطح اللي يطلعونه على التحقيق يضربونه، بعد ما يضربونه يخلونه يذبح على السطح مشان الناس الجوا تعرف انه انضرب. فينزل جوا شنو هالصوت هذا اللي ينزل يقول خلاص ضربوني، فمن يصير الصوت هذا نعرفه ضرب. منو كان يتولى مسؤولية السجن؟ بمعنى منو هم السجانين؟ منو هم المحققين؟ منو هم اللي مسؤولين عن موضوع اللوجستيات، مثل ما نقول احنا الأكل والصخرة؟ بالنسبة للموجودين بالسجن ما نشوف وجوههم لأنهم أمنيين كلهم مقنعين. فتسمع يصيح أبو عبيدة أو يعني يصيح بس ما أسماء ألغاب.
فكلهم تقريبا من الداخل، وبي من المناطق من هنا، من ريف دير الزور ومن إدلب. هذول العناصر اللي كانوا موجودين. شنو كانت شغلتهم؟ فرضنا هذا ابو عبيده ذكرت اسمه، شنو شغلته كان؟ كان هو المستلمة الأمنية، كان هو اللي يحقق معانا، وهو اللي يطلع دوريات يعتقل العالم. يعني بالنهار نايمين، ووجه الصبح بالليل إلى وجه الصبح هاي اعتقالات بالعالم. ابو عبيده شنو لهجته كانت، جنسيته؟ سوري إدلبي. الحز من خلال المقابلات السابقة مع سجناء سابقين ذكرونا انه ابو عبيدة كان هو سجان حمصي، فهل هو نفس الشخص ولا الألقاب متشابهة؟ ما بعرف، يمكن ألقاب متشابهة، لأنه الشخص هو نفسه أبو عبيدة عرض علي أنه أبايع الدولة، فأنا رفضت، يعني ما أنت التحقت بولا فصيل، فما بدي ألتحق بالدولة. شقد كان أعداد المعتقلين بشكل عام من أبناء الشعيطات بشكل خاص اللي ضمن السجن هذا؟ ما بي أعداد ثابتة، يعني تزايد وتنقص، توصل لل60 50 40. كان الغرفتين العالم تضايق بالنومة بيها. خلال تواجدك بالسجن تم التحقيق معك، ومنو الجنسيات اللي كانوا محققون معك؟ ما أعرفهم لأني كنت مطمش. يوم طلبوني على التحقيق طلبوني بس أول ما وصلت، وبعدها دشروني، نزلوني على السجن وظليت موجود جوا، ما طلبوني على التحقيق. الأول مرة طلبوك بيها، احكي لنا شنو دار بينك وبينهم؟ يدار بيناتنا على البارودة أنه أنا كنت أمول سلاح للفصائل الثانية، ومنها اللي كان يستلم مني، فأنا قلت لهم ما اشتغلت بها شغلة، يعني عندي بارودة وبعتها. هذا اللي دار بيناتنا. سألوك شيء المحققين عن شخصيات أو أشخاص معينين كانوا مقاتلين مع أبناء الشعيطات؟ يسألوني تعترف عليهم؟ يسألوني عن أشخاص منها اللي كان يقاتل الدولة، منهم الناس البارزة بالمعارك، فقلت له أنا ما حضرت معارك ولا قاتلت منشان أعرف العالم، ولا تدخلت بالسوالف هاي. رياض، منو كان يتولى موضوع التحقيق بالسجن؟ هم نفسهم السجانين ولا بي محققين خاصين يجون من برا السجن؟ لا، هم نفسهم اللي اعتقلونا، فكانوا كثيرين، أسمع أصوات كثيرة لهم، بس مطمش ما أشوف أشكالهم. شنو التهم اللي وجهوا لك إياها أثناء التحقيق غير البارودة؟ تمويل فصائل ثانية، جيش حر أو نظام، وقتال دولة. عرضهم عليك أو ساوموك إنه تبايع التنظيم أو تدفع لنا مصاري ونطالعك من السجن؟ عرضوا علي بايع الدولة، وإذا بي مخازن أو مستودعات سلاح أخبرهم عليها يطلعوني مقابلها، فرفضت مبايعة الدولة، ومخازن سلاح ما عندي علم بشيها. شنو كانت ردة فعلهم لما أنت رفضت مبايعتهم؟ نزلوني فورا جوا، فيوم نزلوني ضربوني، نزلوني على الغرف اللي بيها المعتقلين. شنو شكل العلاقة كان بينكم وبين السجانين؟ كانوا سجان ثابت ولا كانوا يتغيرون؟ شلون كانت العلاقة بيناتهم؟ ناس أحسن من ناس ولا المعاملة؟ ما في علاقة بيناتنا، وما بي سجان ثابت، يعني كل شوي يجيك واحد شكل. يعني حتى العلاج كان موجود، علاج إذا بدكم علاج أو أكل أو شيء، فكان العلاج يعني ما بي علاج منتظم، العلاج كله يعني شغل متناوشينه من الصيدليات، شغل تعفيش، ورامينا اياه بكيس بالغرفة. فالأكل يجيبوا لنا الأكل، يرموا لنا قوموا اطبخوا انتوا، أو يجيبوا لنا أكل جاهز.
كان بيشي زيارات على السجن؟ حدا يزورك من أهلك قرايبك؟ لا، ما في زيارات. طيب رياض، كان بي تمييز بين المعتقلين من خلال حدا يقرب للأشخاص موجودين بالتنظيم، أو كانت المعاملة وحدة؟ كلها سواسية نفس الشيء، يعني ما بي تفرقة، كلها نفس المعاملة. قدر حدا من الناس اللي كانوا مسجونين معاك دفعهم مصاري أو اعترفهم على مستودعات أسلحة وطلعهم مقابل هالشي هذا من السجن؟ لا، اللي كانوا معاي ما يعني آخر شيء ظلينا إحنا بالسجن 3 أشخاص، أنا وابن عمي وواحد من قرانيج. آخر شيء خلوا سبيلنا. في كان أحد المعتقلين خالد الحميد العاني من قرايبي، وفي واحد من قرانيج ما أعرف لقبه، اسمه بادي، شنو اسمه ما سألته، أو بالأحرى نسيت اسمه لأنها راحت فترة من 10 سنين. كان بي حالات وفاة وانت موجود بالسجن، المعتقلين توفوا؟ لا، ما كان في حالات اعتقال، أما كانوا يجيبون العالم، يجيبونهم بالليل والصبح ياخذون العالم. يعني يعني في عالم التقيت بهم بعد ما طلعت من السجن قالوا تحولنا على سجن الحوايج، وفي عالم ما التقيت بهم وين اخذوهم ما اعرف. سؤالي كان حول حالات الوفاة، انه حدا توفى مات بالسجن وانت موجود الا لا؟ لا، ما حدا توفى معي بالسجن. شنو النظام المتبع انتم كمساجين بين بعضكم من ناحية التنظيف بالغرف؟ انه كان على اشخاص محددين ولا تتعاونون بين بعضكم؟ لا، كنا نتعاون بين بعضنا على النظافة، فاحنا نساعد على النظافة، يعني ننظف حالنا. التحقيق وقت كانوا يحققون معك، ترافق التحقيق تعذيب؟ وشنو آلية التعذيب كانت؟ ضربوني بديهم على راسي، وكانوا يهددوني بأنهم يذبحوني بالذبح إذا ما اعترفت، فقلت ما عندي شيء أعترف عليه، يعني عندي بارودة بعتها أكثر من هالشيء هذا ما عندي. رياض، كان التعذيب يعذبون الناس بشكل عشوائي ولا انتقاما لأنك من أبناء الشيطان؟ والله التعذيب تحسه انتقام من أبناء الشياطات، لأنه قاعد يضربون العالم بدون رحمة. كان بيشي وسائل أو آلات يعذبون الناس بيها ولا كان بس ضرب بالإيدين؟ ضرب باليدين وضرب بواري صحية. احكي لي شوي عن هاي الأدوات اللي كانوا يضربونك بيها. يضربون بواري صحية، يعني العالم اللي تنزل من التحقيق ها شلون حققوا معك، يقول يشدوني عقربة أو يشبحوني على السطح ويبلش يضربون بي، أو إنه يشبحونه 2-3 رافع ايديه، يخلونه 2-3 مرفوع ما ينزلونه. يعني أكثر العالم تخلعت ايديها من التعذيب. كنتم تسمعون شي أصوات الناس اللي تتعذب؟ إيه، هم بالطابق الثاني نسمع أصوات. كان بي وقت محدد للتحقيق أو ايمت ما يحلالهم بالليل بالنهار يجون يحققون معاك، ولا بي وقت محدد للتحقيق؟ التحقيق بالنهار هم نايمين، يبلشون من بعد صلاة العشاء، يسهرون على العالم إلى وجه الصبح، يدشرون العالم يروح يبلشون اعتقالات. شنو احنا نعرف انه بي تعذيب نفسي وتعذيب جسدي، شنو اساليب التعذيب النفسية اللي اتبعوها معك؟ التعذيب النفسي يهددونك بالذبح، يهددونك بالتعذيب، يعني بالكلام يهددونك. هددوك شي انه بولدك او بعيلتك او ما شابه؟ لا، ما هددوني بعيلتي وولدي.
فرضا مشي عليك عقوبات مثل أعمال تنظيف، سخرة، غيراته ضمن المهجع؟ لا، انه ما فرضوا علي. اما يقول انتم اشخاص اخذوا نفسكم بنفسكم، ما بين طبخ او غسيل او خدمه لبعضكم، انتم خدموا بعضكم. كان التعذيب يشمل كل السجناء ولا بتمييز؟ ما يشمل كل السجناء، فتحسها يعني احيانا تقول قضايا مختلفه، او احيانا تقول في تمييز. احكي لي شوي عن حياتكم اليومية ضمن السجن. انت قاعد تقول لي انه نطبخ وكذا، شلون تطبخون؟ شنو كان ضمن الغرفة تألف؟ شبيها غراض؟ ايش تحتوي الغرفة؟ يعني ما عندكم ادوات طبخ؟ عندكم الامور هاي؟ بلا، عندنا ادوات طبخ، عندنا جره غاز وطباخ. نطبخ اندومي او بيض وساردين، هاي كان اكلهم. الشاي بالليل يسوون لنا شاي، يعلقون لنا المولده ونسوي شاي لحالنا ونشرب. شلون بالنسبة لنظام الكهرباء؟ شلون كان ضمن الغرفة؟ شنو بيها مد الغرفة كان؟ الغرفة بيها فرش، يعني ما بين لحف وبطانيات واسفنج وسايد. والكهرباء ما بي كهرباء غير بالليل يديرون مولدة، بالنهار ليزريات، يعني يديرون لنا اياها بالليل ساعة الكهرباء. بالنسبة للحمام، شلون كان وضع الحمام؟ شلون كنتم تستخدمونه؟ الحمام ضمن الغرفة، يعني غسيل وحمام تواليت ضمن الغرفة اللي ننام بيها. كانت المي متوفرة؟ شلون كان ايه، كانت وضع؟ المي متوفرة. احكي لي اكثر شيء تفاصيل، حارة باردة؟ في بيلر مي صاخنة، بس البيلر ما يخلونا نشغله لانه يديرون مولدة، فاللي بده يتحمم يتحمم بمي بارد. وكانت الدنيا الشتاء، يعني مي صاخنة ما ابي، تتحمم بمي باردة. لباس ما في، لباسنا هو نفسه. تمام. تم تصفية ناس معتقلين كانوا معاك ضمن السجن هذا، ولا ما سمعت او ما شفت؟ لا شفت ولا سمعت، يعني ما سمعت احد تصفى، يعني فترة اعتقالي. نظافة الغرفة كانت نظيفة، بس احنا اللي ننظفها، يعني احنا اللي ننظف لحالنا، يعني سواء نمسح القاع او نغسل مواعين الاكل او كاسات الشاي او الطبخ، احنا اللي قايمين بالنظافة. كان بي ادوات تنظيف يجيبوا لكم؟ ايه. شنو؟ لودلين وصابون. شنو هذا؟ تبع التنظيف. احكي لي بس اكثر، شلون كانوا يجيبونهن؟ تطلبونهن انتم ولا لا، كانوا هم يجيبونهن، فاحنا نستخدمهن. التاي الغسيل الهدوم، واللودلين الغسيل اللباس. فاجسامنا كنا نغسلها بس بمي، يعني كان الجو شتاء، يعني ما في جو حار. رياض، حسب ما نعرف بطبيعة السجون تنتشر أمراض مثل الجرب والقمل والإسهال وغيرها. كان بي شي هاي الأمراض منتشرة ضمن السجن اللي أنت بيه؟ لا، فترة اعتقالي ما كانت موجودة الأمراض هاي، لا قمل لا جرب، يعني ما كانت موجودة في فترة اعتقالي. كان بي عناية طبية بالمساجين إذا حدا يمرض؟ لا، ما في عناية طبية. احنا المساجين بين بعضنا نعتني ببعضنا، بي عندنا كيس علاج، اللي عنده خبرة بالعلاج او بالأدوية يوصف الشخص الثاني انه العلاج هذا يفيد. هذا اللي كنا نستخدمه بالنسبة للطبية. بالنسبة للأكل، شنو هي الأكل اللي يجيبوا لكم إياه؟ ومواعيد الأكل حسب ما فهمت منك أنتم تطبخون، فهم يطلبون منكم وقت محدد تطبخون به، ولا أنتم عندكم حرية التصرف؟
لا ما في وقت محدد، احنا اللي نطبخ بدون وقت محدد. فاحنا كنا نطبخ لحالنا، كان عندنا صحون وجداري، وكان بيه اغراض يعني كل هاي من المحلات جايبينها منزلينها على البيت هذا، يعني كلها شغل تعفيش. شنو هي محتويات الأكل اللي كانت موجودة؟ ساردين، بيض، مرتديلا، طون، زيت، هاي اللي كان موجودة. كان بي كميات الأكل تكفيكم ولا تطلبون يتجاوبون معاكم، ولا شلون كان الأكل بالنسبة للكميات؟ لا كان في كميات كافية موجودة، يعني السجن يعني حتى تحسه انه مستودع اكل. يعني ما الاكل اللي شفته بيه اني يعني كله كراتين، يعني ما في كميات قليلة، كلها كراتين كثيرة، سواء معلبات او منظفات او من اي شيء. شنو هي الألقاب اللي كانوا يستخدمونها بين بعضهم يصيحون بعضهم بها، أو كانوا يطلقونها على مساجين؟ مثلا يسمون أي سجين عندهم يعطونه لقب. لا ما في الغاب على المساجين، فكانت الغابهم بيناتهم يعني اسمائهم، اسم الشخص السجانين ما تعرفهم، كلهم ابو فلان ابو فلان، يعني ما تسمع اسم حد ينادونه باسمه. شنو كانوا يرددون أبو إيش بين بعضهم؟ ابو عبيده، ابو هاجر، ابو البراء، هاي كانت اسمائهم. على دور التنظيم كان موجود بالمنطقة، كان بيه تسميات مختلفة وأدوار مختلفة مثل الأمير والوالي والشرعي. فتقدر تشرح لي أو توصف لي كل تسمية شنو دوره وشنو صفته؟ ما احتكيت معاهم ولا يعني ما تعاملت معاهم خالص، فشنو القابهم شنو اعمالهم اللي يقومون بها يعني ما عندي علم بيها. بالسجن يجوز كان بيه جنسيات مختلفة، يعني مو من المنطقة، أجنبية. هل صدفت شي من هاي الجنسيات؟ وشلون كان التواصل معاهم يصير؟ ما صدفت ولا جنسية الا اللي كان مستلم المقفر تبع البورحم هذا التونسي، هو يوم اعتقلوا هذا الشاب الثالث اللي معانا اجى عليه، هو هذا الشخص اللي سمعت صوته مختلف، تونسي. طلعونا من السجن جونا الساعة 11 12 بالليل، قالوا جهزوا حالكم. فقلنا له وين نجهز حالنا؟ وانه يقول ما اشوف حدا مرة ثانية بالسجن. فقلنا خلص اطلع الشباب، صارت اطلع عنا ان شاء الله. فجو طلعونا، يوم طلعونا الدنيا ليل، منطقة ابو حمام خالية، فكانوا يتسولفون بين بعضهم يعني مثل يعني يحطمون نفسياتنا، يتسولفون بين بعضهم انه واحد منهم قال سنقوم الان بتصفية هؤلاء المرتدين الشعيطات. فاثنونا على ركبنا، فواحد قال اذبحهم ذبح، وواحد قال لا بالمسدس اضربهم وخالصين. رد اجى واحد ثالث نهضنا وقال اركبوا بالسيارات ما راح نذبحكم. فطلعوا بينا اي طريق ماشيين بيه، احنا مطمشين ما نعرف. شلنا التطميش عن عيوننا عند مفرق الصنور، كان في حاجز وكان على الحاجز واحد تونسي، كانت سيارة بده يطلع على البوكمال فما يعرف منين. فقلت له شيل اطماش عن عيوني من شان اعرف اتجاه واني ادلي على الطريق، انهم كلهم ما يدلون الطريق. فشالوا اطماش عن عيني، قلت له على اتجاه يعني من اطماش والمنطقه اللي كنت بيها والحاله النفسيه اللي كنت بيها ما كنت مستوعب الاتجاهات. فقال احنا متجهين باتجاه الشرق، احنا عند الصنور، عند مفرق الصنور. فدليته انه بده يرجع على العشاره، ومن العشاره بده يطلع على البوكمال، ما في غير الطريق هذا. فكانت سيارة لأحد الشباب المعتقلين معانا موجودة، السيارة معانا راكبين بيها هي نفسها، راكبينها الأمنيين، السيارة هوندايا. فجابونا رمونا عند جامع خالد بن الوليد الساعة 1 بالليل تقريبا صار الوقت.
سيارة قدامنا، والسيارة اللي احنا راكبين بها سيارة الشاب هذا اللي معانا. فصار خلاف بيناتهم على السيارة انه كاسرين الجوزة وشغلينها بدون مفتاحها. فصار خلاف بين بعضهم انه ليش مخربين السيارة. فقالوا له مر علينا بعدين احنا نعطيك تصليح السيارة. قال خلاص انا اصلحها ما يحتاج امر عليكم. واعطونا السيارة قالوا خلاص روحوا لأهلكم. فالشاب هذا اللي من قرانيج نزلنا احنا لأهلنا وكمل هو لأهله. رياض، طلبا منك انك تسوي دورة استتابة او دورة شرعية. يطلع لا، انا يوم اعتقلوني انا سويت استتابة قبل الاعتقال. قبل الاعتقال. فالاستتابة هي اللي فكتني منهم. شنو كان محتوى دورة الاستتابة وين سويتها؟ دورة الاستتابة قتال دولة، انه قاتلت الدولة وخلص اتوب انه ما عاد قاتل الدولة. مركز الاستتابة بالمياذين، هم كنا مطمشين يوم اخذونا عليه. احنا ضمن مبنى، وين المبنى هذا ما اعرف، اما اعرف اني بالمياذين. شنو النشاطات اللي كانوا يعطونكم اياها ضمن الدورة؟ دروس دين، يقنعون العالم على المبايعة، انه خلص تروح تقاتل مع الدولة احسن لك وإلك ميزات، يعني تختلف عن عوام المسلمين اذا بايعت الدولة على القتال. فكانت ناس تبايع على القتال، وكانت ناس يعني يقنعونها انه تبايع على الدقمة. شنو هي الآثار الجسدية والنفسية اللي دشرتها بك يا السجن؟ ما دشرت بي اي آثار جسدية، اما نفسية الواحد يتعقد من السجن. سجن يتعقد الشخص. شقد طولت مدة اعتقالك من تاريخ اعتقالك حتى اطلاق سراحك؟ وتقريبا من 12 يوم لل 15 يوم. اما اتذكر التاريخ اللي طلعت به، طلعت 16/12/2015. بعد طلعتك من السجن وين رحت؟ شلون شفت استقبلوك بالبيت؟ ظليت بالمنطقة بعد ما طلعت من السجن ولا سافرت؟ ظليت بالمنطقة فترة، رجعت اشتغل نجار. ظليت قاعد فترة وبعدها مشيت طلعت من سيطرة داعش، من المناطق اللي مسيطرة عليها داعش. طلعت باتجاه الحسكة واستقريت. دخلت قوات سوريا الديمقراطية ورجعت.